كما يسرني وأنا أدشن فعاليات صيف الباحة أن أتمنى لكل المستضيفين من المملكة ومن دول الخليج الاستمتاع بالباحة وبصيفها الجميل. نتمنى للجميع قضاء أجمل الأوقات في محافظة القرى، ونسعد بزيارتهم لنا وخدمتهم وتقديم أفضل الخدمات في صيف القرى 1440. فأهلا وسهلا بهم. منتزه الثروة الوطني يقع في الجزء الجنوبي الغربي لمحافظة القرى، ويعد من أبرز المعالم السياحية بالمحافظة، ويحظى المنتزه بالعديد من الخدمات المقدمة لزوار المنطقة من مسرح وكبائن تحقق لهم الخصوصية، وكذلك مواقع للأسر المنتجة والعديد من المرافق الترفيهية للأطفال وأسرهم، وجلسات كبيرة وصغيرة مظللة ومفتوحة، وأيضا مسطحات خضراء لجلوس العائلات، وأيضا مسرح للطفل